العنوان الفرعي الذي تحدث فيه الأستاذ ويليام، أقاويل آخر التلامذة. مع أن الأستاذ ويليام قد أوضح في أول صفحتين من عرف عن الترمذي. الترمذي هو أحد جامع الحديث عن الرسول وأحد المدونين، يعني بمعنى أن فضاء الترمذي هو الفضاء الديني. فلماذا أتى بالترمذي هنا ووضح أن الترمذي يعني أشياء أخرى؟ لكن أنا مرتبط في الذهنية وفي الثقافة العربية الترمذي هو جامع الحديث النبوي ومدون، ومثل البخاري مثل مسلم بصرف النظر المؤمن بهذا يعني بصرف النظر، لكن هو مثل هذا. لماذا أتى أقاويل آخر؟ لماذا لم يأتي الكاتب وهو كاتب، واسمحوا لي أن أقول أنه من ديانة غير ديانة الترمذي؟ لماذا لم يأتي ويقول المتنبي؟ لماذا لم يكن أبو العلاء المعري؟ أبو العلاء المعري المتنبي عرب. لماذا لم يكن الجاحظ على سبيل المثال؟ فهل في دلالة هنا أن يأتي بالترمذي تحديدا باسم كان يقصده أو لا يقصده؟ أتى بالترمذي، جزء من الثقافة العربية. هذا الرجل يشتغل في الفضاء الديني. كيف أنا أؤول هذا النص أو هذا العنوان الفرعي، وهو عنوان أيضا اشتغل عليه الكاتب، واضح اشتغل عليه اشتغالا مهما في هذا الجانب. فما وجه؟ فأنا دهشني الحقيقة. ليه؟ شعراء أنت تكتب نص أدبي متنوع، لماذا تأتي بشخصية دينية أو على الأقل تأتي باسمها؟ فأدهشني. ما وجه الدهشة هنا؟ فبالتالي أقول الدهشة هنا فهو يتمثل يعني في كتاباته. أظنه كان أراد أن يقول أن القدس هي موطن الوحدة الوطنية وموطن الإخاء، وأحال هذا النص على التاريخ، وكأنه يريد أن يقول لنا أن الفلسطينيين هم موحدون يد واحدة في صرف النظر عن دياناتهم وعن قومياتهم وعن أصولهم وعن منابتهم وعن جذورهم، فهم فلسطينيون موحدون. ومن يوحدهم القدس، ومن يوحدهم المطر، ومن يوحدهم العشق. لماذا أتى بالترمذي؟ أنا لم أقرأ يعني حديثا عن الترمذي ولم أقرأ فيه. هل كان الترمذي مميزا من بين رواة الحديث أو من بين جامعي الحديث ومدونيه؟ هذا سؤال مهم الحقيقة، يحتاج إلى اكتشاف عميق في هذا الجانب. هنا تجلت براعة الكاتب في توظيف تقنية تعدد الأصوات. لاحظوا أن العشق ومنك المطر وأقوال آخر التلامذة في تعدد أصوات. هذه نظرية في الكتابة الأدبية حديثة. ليس هناك صوت واحد، ليس هناك صوت واحد ينفي الأحادية. هذا المهم في هذا النص، بمعنى أن كلما تعددت الأصوات كلما كان الوجود ينتفي بالأحادية، لأن الأحادية لله. الله واحد، عدا الله ما فيش واحد. من دون التعددية لا يمكن أن نعيش. وهذا الكاتب يريد أن يقول في نصيحة من دون التعددية، تعددية دينية، تعددية ثقافية، تعددية حضارية، تعددية فكرية، من دون ذلك لا يمكن أن نعيش. هكذا قرأت أنا هذا العنوان. كاتب من جذور أرمنية، كاتب من ديانة مسيحية، يأتي بشخصية إسلامية. وأين يأتي بها؟ وأين يستدعيها من التاريخ إلى القدس؟ أليست هذه تعددية؟ أليست هذا ما أتى به بختين حينما قال عن النظرية التعددية؟ فإذا كان الأدب وإذا كان النص لا يخلق في دواخلنا فكرا يغير، فما فائدة النص؟ من الذي غير العالم
بعد الثورة الصناعية، في الثورة الصناعية وما قبلها، الكتاب والمثقفون لم يغيرها السياسيون ولا الجيوش ولا الحروب. شاعر وفيلسوف وأديب وروائي وقاص هم الذين غيروا العالم. فإذا لم يستنهض الكتاب الفلسطينيون هذه الثورة لن يتغير عندنا. آخر جدار بقي لنا هم الكتاب والمثقفون عموما على الكتاب والموسيقيون والفنانون والإعلاميون. السياسيون لا تركنوش عليهم، خلاص السياسيين لا تركنوش عليهم ولا عرف يجيبوا لنا وطن. محمد كلام الذي سيحرر فلسطين هو شاعر، وابو عمار قالها اصلا، قالها الثورة يسمعها شاعر وكاتب ومتعلم واكاديمي وفدائي. نعم. المرأة سبحان الله. صدقني إذا بقينا أحيانا ستذكرنا وأذكرك كما تعرف. المرأة الفلسطينية التي سبحان الله، لا أقول هذا مجرد هذا تاريخ. اقرأ التاريخ الفلسطيني ستجد أن من كان يقول مش بالضرورة هي تكون على رأس على حامل السيف على رأس الحصان، يا أخي من يصنع العقل. المرأة التي تربي ابنها على حب فلسطين هي قائدة فلسطين. أقل صراعا في مجتمعنا هم النساء. يعني هو قد ينتمين إلى أحزاب ولكنهن أقل صراعا سياسيا هم النساء. هي المرأة الفلسطينية هي هذا أجل. فتدلت تقنية تعدد الأصوات، ومن ثم هنا مهم نسج الكاتب ثنائية محمودة ومؤثرة بين فضاءين هما فضاء فلسطين والقدس دينيا بطبيعة الحال، وكأنه أراد أن يقول إن القدس أو فلسطين لا يمكن أن تعيش أو تستمر إلا بالتعددية. وهذه رسالة أنا أدعو الحقيقة كثيرا من السياسيين، أدعو السياسيين ليقرأوا هذا الكتاب، ويتمعنوا فيه إذا أرادوا الحرية لوطنهم في هذا الجانب. فمن دون التعددية لا يمكن أن يكون لنا وجود. بصراحة عطاءات الكتاب دفعتني لأقرأ هذا الكتاب، ويعني في هذا الجانب، وبالتالي أن الكاتب نجح في بناء سيميائيات العنوان الغلاف والعنوان الرئيس والعنوان الفرعي. أنا أشكر، وأنا أظن أنك صنعت صناعة الإبداع، ليس صناعة ولكنك تفننت في بناء عتبات النص. هذا يحمد لك وتشكر عليه، لأن أنا أعرف أصعب شيء أنا يعني أجرب، أصعب شيء العنوان. وربما أزعم أنني يعني أنت حينما تشتغل على هذا فأنت تكون نجحت في هذا الأجر. تصنيف جنس الكتاب أو نص الكتاب، أي جنس؟ نحن نعرف أن الأجناس الأدبية كثيرة من نثر وشعر، والنثر فيه الرواية والقصة القصيرة والقصة القصيرة جدا كما شئت، والخاطرة والمقالة والسيرة الذاتية والمذكرات الانطباعية وأشياء كثيرة، والمسرح فيها والحكايات الشعبية. أما النثر فهو الشعر بأنواعه الثلاث، وهنا شعراء كبار، الكلاسيكي العمودي، والشعر التفعيلة والشعر المنثور إذا كان جاز لنا أن نسميه. فأي جنس يندرج هذا الكتاب؟ ما هو جنسه؟ هل هو شعر؟ هل هو نثر؟ وسردية سماه الكاتب، سماه سردية. ما هي السردية أو السرديات يعني؟ فأي جنس؟ هنا لاحظوا الإبداع الذي أنا أزعم أنني يعني هل هو شعر حديث أم كلاسيكي؟ ومن ثم إذا كان نصا نثريا هل هو خواطر أم قصص قصيرة أم مذكرات أم رسائل أم حكايات، أم أنه كل هذه جميعها شعرا ونثرا، خواطر ورسائل
وحكايات وقصصا وروايات. هو بالتأكيد من وجهة نظري هو كل هذا. هذا هو الفن. شاء من شاء وأبى من أبى، من يقول لي ربما أحد سيرد علي بكرة. هذا هو الإبداع، هو أنك تجمع عدة أجناس أدبية في نص واحد، أي بمعنى تعدد الأصوات. من يقرأ تعدد الأصوات؟ من يقرأ هذه النظرية؟ إذا يعني هنا من يهتم بهذا الأمر أنصحه بقراءة هذه النظرية. إذا قرأت هذا الكتاب تقرأ فيه شعرا، وإذا قرأته تقرأ فيه الحكاية، وإذا قرأت فيه تقرأ فيه قصة، وإذا قرأت فيه تقرأ فيه الخاطرة، وإذا قرأت فيه تقرأ فيه المقالة، وإذا قرأت فيه تقرأ المذكرات. والسياسة، وحمل عليه السياسة، لأنه حمل عليه السياسة. هذا هو، أي بمعنى أنك خذني إلى فضاءات عدة في حقل واحد. وهذه الكتابة الحدثية التي تحرر منها الكاتب الأستاذ. ولذلك ومن ثم فإن النصوص كانت متعددة الفضاءات. كتابا مثل ذاك البستان تقطف من وجوده ما تشاء، وبالكيفية التي تشاء، أي الكيفية التي تؤول ما تشاء. أول ما شئت، فسر ما شئت. إذا هنا لاحظوا، أنا حينما أقرأ ما الذي أقرأ؟ مش بس كتب هنا من نص شعري ونص هنا حكاية. الأستاذ أعطاني فضاء لحرية التفكير، أعطاني لحرية هنا حينما أنا أقرأ في كل هذه الفضاءات بدلالاتها، بمعانيها المضمرة فيها، بمعانيها المخفية فيها، فسمح لي عقلي واحترم عقلي بأنني أفكر في هذا النص تفكيرا آخر، أنا كما شئت وأول كما شئت. هذه حرية الفكر، هذه حرية الفكر. وعلى فكرة أنه لم يتصادم مع فكري، وليس هذا إبداعا. حينما أبدع أتاح لي أن أفكر، لكن لم يفرض علي فكرته ولا رأيه ولا موقفه، فقال لي فكر، لم يتصادم معي كقارئ كمتلقي. هذا هو الإبداع، هذا هو الإبداع حينما تشتغل على نص أدبي أيا كان. فماذا أسمي هذا الكتاب مع أن مؤلفه حسم الأمر في الغلاف؟ سردية. الأستاذ ويليام قال عنه سردية، أي من السرد، وهو ما يتبادر لذهن القارئ الوهلة الأولى، إما أنه نص نثري، لكنني أقول نحن أمام نص من نوع مختلف تمرد على كل أبجديات التجويز الأدبي. هذا النص الذي بين يدينا متمرد بالمعنى الإيجابي، ثائر بالمعنى الإيجابي على كل أبجديات الأدب. كما ذكرت للأستاذ الشاعر الكبيرة أسماء وضبط في كتابها عن صفة المنافي أنها تمردت أيضا على النثر وأنتجت نصا مبدعا سميته أنا أبجديات النص، جداريات النص. هذا مهم. لاحظوا، كتاب مش كبار الكتاب عليهم الإعلام أبجدوا جنسا أدبيا، مش جنسا، استطاعوا أن يؤلفوا من بين الأجناس جنسا شيئا جديدا. جداريات من الجدار، كما تذهب إلى الجدار مش الجدار باحتلال، على الجدار لو رحنا على مدرسة فيها صحور ولا بيت لحم ولا أي مكان عليها لوحات جدارية، أنت تقرأ في اللوحة 100 فكرة و100 عنوان و100، هذه الجدارية. يعني الجدارية هي الجدار والورقة الصفحة، فكتبت عليها نصا، والأستاذ أنا الذي سميته جاليري الأدب. الجاليري بتاع مصر لما نفوت احنا بنشوف لوحة واحدة من بدايته إلى نهايته، نرى عشرات اللوحات، وكل لوحة قد تكون لفنان، وكل لوحة فيها قراءات مختلفة. هذا الكتاب أسميه جاليري النص أو لا، هذا شيء يحسب له وفيه إبداع أستاذ ويليام، وأنا لا أجامل على الإطلاق. أنا أقول لك ماذا أنا قرأت وماذا أولت، فأنت استطعت بحكمة وإبداع أن
أن تستخلص من كل هذه الأجناس الأدبية في هذا الجانب. فبالتالي لدينا كتابا مبدعين ينتجون فنا أدبيا ربما هم لا يقصدون ذلك، فهكذا تنثال عندهم الكلمات والبناء الفني للنص. لكن من يقرأ بضمير، هذا مهم، من يقرأ بضمير أي نص سيجد أن كتابنا ومنهم الأستاذ ويليام قد أبدعوا أو أسهموا في بناء فن أدبي جديد. فقط على النقاد أن يقرأوا بضمير، فقط نريد من النقاد أن لا يكونوا منتقدين، يقرأوا بضمير في هذا الجانب. فأنا قرأت في هذا الكتاب شعرا وقصة وخواطر وحكايات ومذكرات. كان هناك جمع أكثر في هذا الجانب. لغة النص عطفا على ما قلناه سابقا حول جنس هذا العمل، وكنا اقترحنا تسميته بجاليري الأدب أو النص، فإننا ننطلق في تحليل لغة هذا الكتاب، اللغة الإبداعية. ما هي اللغة الإبداعية؟ هي فن إخفاء المعنى في النص. مفيش لغة، مفيش إبداع إذا كان المعنى مستظهرا أو ظاهرا أو المعنى سطحي، بمعنى أنني كقارئ ومتلقي أقرأ المعنى ظاهرا، فهذا ليس إبداعا، لا شعرا ولا نثرا. الإبداع هو فن إخفاء. لحظة، كلمة فن من الفنيات، من التقنيات، إخفاء المعنى، أي بمعنى أنك أنت، وهذا احترام للعقل، أنك أنت القارئ أو المتلقي لو سمحت ألج في هذا النص واستخرج المعنى الذي تريد. فاللغة هنا النص في هذا الجانب، فيأتي الحقيقة قارئ حصيف ويستظهر المعنى توينته، وهذا يختلف عن لغة المقال المباشرة. فالإبداع باللغة هو أن تفتح هذه اللغة وعي المتلقي وآفاقا رحبة ليقرأ النص وفق تذوقه وقدرته على التأويل. ولعل اللغة الشعرية هي أبرز تجليات اللغة الإبداعية في كتاب أنا العشق ومنك المطر. تجلت اللغة الشعرية بامتياز، ليس في حسب المفردات، وإنما أيضا من حيث البناء والاقتضاب والتكثيف والموسيقى. لقد أوجز الكاتب فأجاد، وكثف فأحسن، وبنى معمارا لغويا فأثر في أغلب نصوصه. في كثير من هذه النصوص أيضا كانت لغته كما ذكرت سابقا سينمائية. فلغة هذا الكتاب هي مرآة للوعي عند الكاتب. اللغة هي مرآة للوعي. اللغة ليست صف مفردات من حروف وكلمات، اللغة مرآة للوعي، أي بمعنى أنني أنا كقارئ أقرأ وعيك وقلبك وعواطفك وأحاسيسك ومشاعرك وكل ما في داخلك في وعيك أقرأه عبر اللغة. إذا لم تكن لغة الأديب مرآة فهي ليست. اتكأت لغة النص على الفعلين الماضي والحاضر بنسج جميل. من أصعب الأشياء، كثير من الكتاب أرى أمامي الآن، من أصعب الأشياء أن تمزج كتابة النص بين الجملة الفعلية والجملة الاسمية في فقرة واحدة. أي الماضي والحاضر، والماضي قد يفيد الحاضر، لكن الحاضر يفيد الحاضر والمستقبل. واللغة اتكأت هنا، اللغة اتكأت على هذين الأمرين. كما تتأسس على العبارات القصيرة المتداعية تداعيا حرا إلى حد كبير. وهنا من خلال اللغة تجلت تقنية التداعي الحر، وهو ما ذكرنا انعكاس لما في داخل الأسلوب. هو القالب الذي يؤطر فيه الكاتب نصه بالكيفية التي يريد، لكن هذا الأمر ليس عبثيا سائبا من غير ضوابط. يؤكد النص أن الكاتب لجأ إلى أكثر من طريقة ليؤلف فيها نصه، أو ما يمكن أن نقوله أكثر من تقنية فنية. ففيها تعدد الأصوات، تعددت الشخصيات، تعددت الرؤى، تعددت الأيديولوجيات، تعددت زوايا النظر في هذا، تعددت الأفكار، تعددت كل الأشياء فيها، تعددت الأمكنة أو وصف الأمكنة في هذا الجانب. التداعي الحر، وهي تقنية مهمة من تقنية تيار الوعي، وهو أسلوب حداثي في كتابة النص. والتداعي هنا أن الأفكار والرؤى تتداعى وتنثال من الكاتب من دون قيود، تنطلق بحريتها، وقد تبدو أحيانا غير منطقية، مثل المريض. لما المريض تدعي عنه الأشياء تتكلم بده إياه، نسميها هلوسة مرات، لكنها من خلال هذه الهلوسات بين هلالين هو فيه الإبداع.
للتداعي في الافكار. اسمحوا لي اقرا بس جملتين من صفحه 19 عشان اثبت هنا. لاحظوا: مطر والرجال والنساء والأطفال والمنازل والجدران والحجارة والأبواب والنوافذ والأزقة والحارات والطرقات وأعمدة الكهرباء. لاحظوا الامتياز، لاحظوا التداعي الحر في كتابة النص. في هذا الجانب الواقعية في الأدب نوعان: واقعية محاكاة أي التصوير الفوتوغرافي للواقع، وواقعية كلاسيكية. المحاكاة هي تصوير الواقع مختلط بالصورة، أي أن الواقع مصور في الأدب، وهذا ليس من وجهة نظري أنا. بروح بشوف فيلم سينمائي خلاص، لماذا تسوي؟ أما الواقعية الكلاسيكية التي اعتمد عليها هنا، وهي في إحدى التقنيات، تلك التي تعكس الواقع لكن من خلال متخيل وتصوير ذهني للواقع يسمح للقارئ بأن يمضي في مخياله وخياله إلى أبعد من الواقع. الكاتب أتى هنا على الواقعتين معا أو الواقعيتين معا، المحاكاة في جانب بسيط من كتابه وهذا قليل، والواقعية التصويرية وهذا الحقيقة فيه كثير من الذاكرة. كيف تكون الذاكرة في النص الأدبي؟ تقوم على ثلاث: المكان والزمان والإنسان. ما فيش ذاكرة بدون مكان، ما فيش ذاكرة بدون زمان، ما فيش ذاكرة بدون إنسان. وما هي الذاكرة في المكان والزمان؟ هي فعل الإنسان فيهما في هذا الجانب، وهذا النص مليء بالذاكرة، مزدحم الحقيقة بمعنى في هذا الجانب، وبالتالي تمدد عبر التاريخ. الحوار استخدم الكاتب في هذا الكتاب الحوار. الحقيقة هناك نوعان من الحوار في الأدب: حوار عبثي، سألتقيك الساعة السادسة في المطعم فلان، يعني لا يقدم فكرة، والحوار المتضمن المعنى، وهذا الحقيقة ما نجح فيه الكاتب. أولا الحوار كان مكثفا وقصيرا، جملة من كلمتين أو 3 كلمات، وكل جملة في الحوار مزدحمة بالمعاني التي يمكن أن نقرأها في هذا الجانب. أيضا من التقنيات أن الوقت أدركنا هي تقنية الفلاش باك، العودة التي هي عمليا السينما في هذا الجانب. في البناء الفني للنص أغلب النصوص اتبعت تقنية مهمة، فلها بداية ووسط ونهاية، وهذا في تقنية القصة والرواية والحكاية، وأيضا مع أنها قصيرة في معظمها إلا أن الكاتب يتدرج مشدودا بأسلوب التداعي. المكان والزمان حقيقة لهما كثير في هذا الجانب. المتخيل والخيال في أغلب النص متخيل يقارب الفانتازيا التي تكلمت عنها، وأحيانا الطوباوية. فمثلا صفحة 25 سأقرأ جملة واحدة من صفحة 25 يقول مثلا: وهتفت الأرض، مطر، وهتف الريح، وأبواب المدينة 11. الفانتازيا جعل المكان يتكلم، أنسل المكان في هذا الجانب، أي بمعنى تجاوز. طبعا كتب عن الجدار، لما خاطب الجدار قال له الجدار وقف وقال له أعطينا هويتك. الجدار بيقول للشخصية يقول له أعطينا هويتك، قال له شو أنت مخابرة؟ خلق حوارا وكأن الجدار أصبح فيها. هذا الفانتازيا. الطوباوية في كثير كما ذكرت فيها خلق بعد، لأن الكاتب لم يبني نصه على التشاؤم، هو قادنا في الأخير إلى أن نعيش في عالم ليس هو عالم مثالي، لكنه ليس عالما معزولا عن فلسطين وعن العالم. رؤية أخيرة سأتكلم هنا في بعض النقاط سريعا. الحقيقة أنا شخصيا أفضل أن لا يكتب بالشكل الحالي. ثمة بعض الأخطاء وجل من لا يسوء، بعض الأخطاء قليلة لغويا ونحويا. في الطبعة الثانية أنا أقترح على الأستاذ ويليام أن يقدمه لي لغوي، مع أنه قال لي أنه قدمه لأستاذين في اللغة، لكن من وجهة نظري كان أفضل. ثمة تكرار لبعض المفردات في أكثر من نص، يعني بمعنى أن أقترح على الأستاذ ويليام، وهذا لا يعني أقترح على الأستاذ ويليام في الطبعة الثانية معرفش هذا أو في كتاب آخر، الحقيقة أن نوسع قاموسنا اللغوي في الكتاب حتى لا يتكرر النظر وإلى وثمة تكرار لبعض الأفكار في بعض النصوص. ربما عاطفة الشاعر أو الكاتب هي التي دفعته للكتاب.
هل تكرار للتوكيد أم تكرار لعدم وجود الدليل؟ هذا سؤال. من حيث الشكل بعض النصوص الحقيقة تبدأ بمفردة بولد يعني تعميق حرف كبير، بعض المفردات بعض النصوص تبدأ بالحرف العادي، بعض النصوص تبدأ من رأس الصفحة، بعض النصوص تبدأ من نصف الصفحة. أقترح على الأستاذ ويليام في التنسيق كما ذكر الأستاذ محمد أن يكون هناك في هذا الجانب. هل هناك أو عفوا من أي كاتب يبدع، أنا لما بكتب بخطط وتفلت مني بعض الأمور، أي كاتب هذا لا يمس قيمة هذا الكتاب المهم والراقي والسامي الذي تسامى به الأستاذ ويليام وسمع به. آخر ما أقول يا أستاذ عشان ما تاخذنيش، هذا الكتاب ماذا فيه؟ هو ثورة على الكلاسيكية في اللغة. لغتك جميلة جدا، مبهرة، فن أدبي جديد كلمة النص، إنسانية الأدب، أنسن الأدب وأنسن المكان، هذا إبداع. دعوة للحب والتسامح، ما أحوجنا لهذه الدعوة. فالنص أصاب هدفه كما قال ماركيز: النص كالسهم في الهدف، فأنت أصبت الهدف. دعوة عميقة للأمل القادم، للمطر الذي سيهطل وهو الحرية، على شعب أحبه الله فاختاره أن يكون فلسطينيا. وشكرا. دكتور أبدعت، يعني خليت يعني الكتاب أنا قريته طبعا، يعني ما قدرتش ألاحظ أو أشوف اللي حكاه دكتور سعيد، يعني صحيح يعني رائع. شكرا لك. الأستاذ ويليام أكيد هلا مبسوط ومفتخر على الكلمات الجميلة اللي على كل حال. بعرفش هلا يعني طبعا أنا يعني انبسطنا من كلمات الدكتور سعيد، سمحنا له. أنا حاولت أقول أختصر شوية بس ما قدرتش. يعني كان تعبان على المضمون، تعبان على. فهلا إذا في حد عنده نقاش، عنده استفسار، عنده شيء